Hola. Veníamos a pedir disculpas por el vídeo que publiqué el pasado lunes, el día de la Eid. A toda la gente que se haya sentido ofendida, de verdad, de corazón, no era nuestra intención faltar el respeto a nadie. Lo sentimos en el alma. السلام عليكم. اليوم جينا نطلبوا السماحة على حساب داك الفيديو اللي تنشر نهار العيد. المسامحة بزاف، وهي غادي تشرح لكم وانا غنترجم لكم. Simplemente aclarar que no éramos conscientes del alcance que iba a tener el vídeo, sobre todo yo, porque lo publiqué sin su consentimiento. Cuando él ya supo que estaba el vídeo publicado, ya lo habían visto millones de personas. No era consciente de que el vídeo se iba a hacer viral en dos países musulmanes como Marruecos y Argelia. Pensaba que se iba a hacer viral entre mis seguidores habituales, la gente que me sigue, que me ve habitualmente. الحاجة الاولى هي نشرته بلا العلم ديالي وانا ما كنتش عارف، حتى دازت حتى شافوه الناس اللي حتى شافوه شي 2 المليون، عاد ساقط الصح. انايا واخا مسحناه كان بنادم عمل عليه الفيديو وتشهر صافي. والثانيه، الحاجة الثانيه، النية ديالها ما كانتش فهمتي باغي تشهر في المغرب وبين المغرب والجزائر. كما كنعمل الفيديوز ديالها نشراتو على حساب المتتابعين اللي عندها في التيك توك، وما كانتش عارفه باني غيتشهر في المغرب. ماشي ما كانتش عارفه، وانما ما كانتش مركزه. Simplemente deciros que entendemos perfectamente que el vídeo está fuera de lugar, que yo tengo una cultura completamente diferente a la suya y publico unos vídeos que entiendo que aquí están mal, o sea, no tendría por qué haber publicado eso, pero no era consciente de que se iba a viralizar según la localización. هي عارفه، كتعرف الثقافة ديال المغرب وعارفه بلي الفيديو عيب هنا في المغرب. بالحق النية ديالها ما كانتش كما قلت لكم، ما كانتش النية ديالها باغي ينتشر في المغرب. تلقاتو كما كتلاقى الفيديو ساعات دائما للمتتابعين ديالها. Nada, simplemente que la próxima vez, a la hora de publicar un vídeo, tendré más cuidado y seré más consciente de la repercusión que puede tener. Y otra vez pedir disculpas de corazón. Nada, que lo siento mucho. المرة اللي ما تجا ما غتزيدش تنشر هاد الفيديو بحال هدايا، وكنطلب منكم السماحة بزاف، وتا انا كنطلب منكم السماحة على حساب تانايا اللي تما عملت في واحد الحركة في الفيديو الثاني اللي تما حتى شفت ال comentarios بزاف ديال البنادم كيشتمني وبزاف ديال البنادم كيزبل وبزاف هادشي اللي كيقول ديوتي، هادشي اللي كيقول كل واحد شنو كيقول. في الفيديو الثاني عملت واحد الحركة اللي تما ما عندها حتى معنى، ساعات لا تعصبت، ايوا ومسامحه. وهذا الفيديو هذا اللي كنعادلو هذا هو الاخر انا اللي غنبان في شي فيديو، حيت انا اصلا ما عنديش مع هادشي هذا، ما عندي لا مع تيك توك لا مع انستغرام لا مع فيسبوك، يتسمى اصلا ما عنديش. دابا انا كنهضر بحال اللي فهمتي مفافي، ما عنديش مع هاد الكاميرا ومع هاد الزمر هذا كامل. المسامحة بزاف، وبنادم كامل كيغلط، ودابا انا اصلا اللي تسمى ما كنتش عارف. الفيديو الثاني خرجت في الاخير كان عملت ديك الحركة ماشي زعما باش زعما نزيد المتتابعين ولا نزيد نتشهر، هادشي هذا كامل ما عنديش معاه. وهذا الفيديو هذا غيكون هو الاخري ان شاء الله اللي غنخرج فيها اذا نوضح الامور اللي وقعت. ايوا مسامحه، وحتى هي كطلب منكم السماحه. وكما قلنا لكم، هي النية ديالها ما كانتش باغية تشهر في المغرب ولا كانت زعما مركزه بانه غيتشهر في المغرب، لا، النية ديالها كانت كما كتنشر عندها بزاف ديال ال videos، عندها المتتابعين ديالها في التيك توك كيتبعوها، كتنشر ال videos ديالها، وفيديو طلقاتو هنا في المغرب وتشهر، وبنادم بصراحة عيب، فيديو جا باسل. ايوا مسامحه. وتا هي كطلب منكم السماحه. ايوا هادشي اللي كاين، مسامحة بزاف. يا. يا.